روح شلونك؟ شو اخبارك؟ ان شاء الله بخير. شو اخبارك حبيبي؟ شو مسوي؟ ان شاء الله بخير. حكينا بيك. الله يسلمك. علي؟ ما حكني جلدي. ان شاء الله. اثناء التمرين يجي لك واحد يقول لك تمرينك غلط. لا تاخذ بروتين يصير فيك عقم. لا لا لا. لا تلعب حديد ترى يصير قصير. ايش كم مرة سامع هاي السالفة؟ والله هواية. شو ترد عليهم؟ والله هو التمرين وكابتن يشرف عليه هو مضبوط، ماكو ايش حكي يعني. ماكو ايش حكي. ماكو. حسوني شو تقول؟ حبيبي كابتن. طبعا سمعه. واتفاعل وياه، اقول له شرفك؟ طيب مين لك هاي السالفة؟ راح يقول لي من فلان. قلت له زين الله جابك نقذتني، خليه يروح بواسه. هذا تصرفك وياه؟ لا لا ما في شيء. ما عندك غيره. لا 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 ما في شيء. قواك الله الغالي. شلونك حبيبي؟ شلون صحتك؟ لا تلعب حديد ترى تكسر. انا اكسر؟ اي شلون والله لا تاخذ بروتين ترى يصير فيك عقم. لا ماكو هيك. قاعد تلعب غلط. اي كم مرة سامحها؟ سامحها هواية بس هاي اهلي يجي يحكي كل من شكل. بس انت اهم شيء تهتم لهم؟ بدماغك، انا مو منهم. ما تهتم لهم. انا صار لي 8 سنين اتمرن. اي يعني ما تهتم لهم لما يجي يحكي نهائيا. جيد جيد يلا مشكور حبيبي. دير بالك يا مصلوح. غالي شلونك؟ حبيبي شو اخبارك؟ الله يسلمك كابتن. عندنا سؤال لك. روح حبيبي. خلص من تمرينك. ليش تلعب حديد؟ ترى الحديد يقصر. لا تاخذ بروتين ترى يصير فيك عقم. نظريات هاي ترى قاعد تلعب غلط انت. شاعات كلها ما شارع. اللي ما يعرف لعبه كمال الاجسام، كمال الاجسام اول شيء لاعبين كره السلة يتجهون للحديد. شوف طوال كل جميع الرياضات. جميع الرياضات تتجه البروتين، اي كائن حي يحتاج بروتين، مو يعني الا بشر. شو ترد عليهم؟ والله يقول لهم ما عندكم ثقافة رياضية. هذا ردك؟ هذا ثقافة رياضية ما عندكم. حبيبي كابتن حبيبي. شلونك بطل؟ شو اخبارك؟ تلعب حديد؟ ايه. لا تلعب حديد ترى تصير قصير. تصير قصير؟ اي لا تاخذ بروتين ترى يصير فيك عقم. اول شيء طول قاعد تلعب غلط انت تمرينك غلط. قد سامع هاي الجملة؟ هوي شنو يكون رده؟ عادي يعني. تفوت؟ ما عندي تفوت. يعني شو احكي وياه بعد؟ شو تقول له؟ لو اعلمه صح لو تغلس. لو اغلس بعد نشوف المقابل شنو. صحيح. يستلم صح. ايه. نعلمه، ما يستلم قافل على القضية هذا لا تناقش ما ادري ايش يسوون. يلا مشكور حبيبي. مسعودي المتحدث الرسمي باسم القاعة. شلونك؟ المتحدث الرسمي باسم قبيلة المسعود. والله نعم. شلونك؟ الله يحفظك. شو اخبارك؟ الحمد لله نعم. انت تلعب حديد؟ ان شاء الله. والحديد يقصر. يقصر؟ وتاخذ بروتين، البروتين يسوي عقم. الله اكبر. تمرينك غلط، هاي كم مرة سامع هالجملة؟ والله تمرينك غلط مرة ذكرتني بسالفة. هاي ما تمرينك غلط ترى بقناها من الاعلاميين المميز اكرم العراقي. حلو. سيقلبها عليه اكرم. صديقي محمد الحلفي مرة دام اتمرن انا وياه، قال لي عصام هذا التمرين ده انا اخذه غلط، قلت له ليش؟ قال شوف ذاك الولد، قلت راح نداره باوع هرقل. والله انداريت باوعت عليه الولد كنا شفت خطيه. قال باع الولد ده ياخذه بصورة صحيحه. قلت له هذا محمد الحلفي انت شوف ايش عرضك. قلت له بس ايش دامك بعرضه؟ تقول هذا تمرينه صحيح واحنا تمريننا غلط، فذكرتني بهذا الموضوع. يلا حبيب قلبي. غالي شلونك؟ شلونك كابتن؟ شو اخبارك؟ شلون صحتك؟ الله يسلمك، انت هسه تلعب حديد والحديد يقصر. تاخذ بروتين والبروتين يسوي عقم. تتمرن ويقول لك انت قاعد تلعب غلط. هاي كم مرة سامع هالجملة؟ هواي. شو ترد عليها؟ شو تقول لي؟ شوف هو ما داخل قاعة وما متمرن قبل. فانا اعذره. يعني شلون اقول لك هذا ما متمرن هيك فكرة بباله، مثلا قلت لي ياخذ ما ياخذ بروتين يضعف. اللي مثلا ياخذ دبني، هاي سالفة الدبني يقول هذا قصره، هاي كوما هسه دا اسمعها هسه بتجي دا اسمعها. لا تاخذ دبني ترى تكسر. وشو تكسر؟ ادري هي فقمه ينزلها ضعفها والله العظيم. وهاي الفقرة الاخيرة شنو هي مال تاخذ غلط. اي زين اني اباوع على اللي ذول اللي اقدم من عندي، شوف تمرينه صح لو غلط، اما اتاكد من الكابتن. اي صح. ما بيه شيء، اسال حتى لو انت صاحب خبره، اسال شغله شغلتين ثلاثة ما اعرفها، حتى لو اعرفها اسال عليها. صحيح. طولتها المرة. احسنت حبيبي، حبيبي مشكور. تعال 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 تعال، لا ماكو سوبر، تعال. وانا اريد اخرب تمرينكم انا. شلونك؟ والله شو اخبارك؟ خير. تلعب حديد انت، والحديد يقصر. تاخذ بروتينات والبروتينات تسوي عقم. تلعب حديد تطبق وقال لك ترى تطبيقك كله غلط. كم مرة سامعها هاي الجملة؟ والله كابتن خير من الله وهوايه. الفلاسفة هواي مو؟ اي والله هواية، خصوصا اللي يدخلون جدا. شو ترد عليه؟ والله شو ارد عليه؟ خليه يفتهم اساس اللعبة بعدين يحكي. احسن. اي صح يا كابتن؟ اي صحيح. كمل السوبر. كمل سوبرك. الغالي شلونك؟ شو اخبارك؟ سلمك. تلعب حديد؟ الحديد يقصر. اي والله، والبروتين يسوي عقم. تمرينك كله غلط، ايش كم مرة سامح هاي الجملة؟ والله سامحها هواية، بس واحد هو وقناعته يعني. يعني شو ترد عليه؟ شنو يكون ردة فعلك؟ هسه يجي لك واحد كل شيء ما يعرف عزقول وعيف يقول لك تمرينك غلط، هو ما لاعب حديد شهر، شو تقول له؟ تفشله لو تاخذ حكي؟ والله اخذ على قد عقله. هاي تسوي ما عندك غير العاب. حبيبي مشكور. هذا حياوي كابتن، تسوي حياوي. حياوي تعال تعال، شلونك حياوي؟ شلون صحتك؟ يا سلام شلونك؟ شو اخبارك؟ الله يسلمك كابتن. هسه تلعب حديد. ايه. والحديد يقصر والبروتين يسوي عقم. ويجي لك واحد يقول لك تمرينك كله غلط، ايش كم مرة سامع هاي الجملة؟ هو شو يقولون؟ يقولون الحديد يقصر. ما يدري هو قزم ابن قزم وجاي يلعب حديد، ما يدري هو الحديد 24 ساعة كله يمط بروحه ويتمجرد. وين القصر بالموضوع؟ وتمرينك غلط. مقتنع، انا مقتنع، كيف يا اخي؟ انا غلط ابن غلط. بس ترى حياوي الحديد قصره. كان قبل اطول من عندنا. قصرني وعرض، لا المشكلة. لا شلونك مولاي؟ مشكور حياوي. الله يسلمك.